يمتلك اموالها الريال والبارسا في اسبانيا. ميسي لو برشا انطلاقه عن طريق انيستا يسدد عرضيه، فرصه كبيره والهدف الاول. الهدف الاول من تشافي. زرقاء اليمامه تحضر لتصعد الانصار 1-0 في اقل من 10 دقائق. الهدف بدا يسخن، قلت لك كان واضح، كان يتحضر، كان يسخن الجول دي فوتبول كلوب برشلونة. الهدف الاول من تشافي هرنانديز 1-0 في 10 دقائق. انطلاقه ولا احلى لمباراه ولا اروع. ما زالت روايع لمدريد، ولكن في 10 دقائق شبعنا كوره. الهدف الاول، شوف الانطلاق، شوف انيستا يعطي الباس، ما فيش اوفسايد، ما فيش ولا ادنى شك، ما فيش تسلل، وبلمسه فنيه بكوره من الساحر للعبه من السحره يتقدم الفريق الكتالوني 1-0. شوف الكوره، شوف الباس، شوف الانطلاق، شوف هدوء الاعصاب، شوف دقه المهاره، شوف الموهبه والهبه الالهيه. امكانيات 1 البارسا 0 مدريد. بيدرو 1-2 يقف تمبوريزي، تشافي يحط كرة على اليسار حلوة برشا. الانطلاق عن طريق الفيا المرافيا، والهدف الثاني. الهدف الثاني من بيدرو، الهدف الثاني من بيدرو من القادم من فالنسيا. احد الخفافيش يبصر في لقاء الكلاسيكو ويكون مثل المساندة والمساعدة في ثاني الاهداف. جول ديل برشلونة. الهدف الثاني لا تحكي لي على بيبي ولا تقول لي راموس. دفاع حصالة في اول المشوار. 2 مورينو 0 ميسي 2 رونالدو 0. لما تتشخص مباريات الكرة في اشخاص وباسماء، نعم هكذا هو الكلاسيكو، هكذا الانطلاق، هكذا لحظة الاطلاق، هكذا لحظة زيارة الشباك. الانطلاقة قوية. شوف وقفة المدافعين، اخشى على الميرينكي من اهداف اخرى، ويمشي ميسي والفيا والمرافيا، والهدف الثالث في وقت الكلام، في حديث واستنتاج. لما قلت اخشى على الريال من اهداف اخرى، ياتي الثالث بنفس الطريق، ياتي الثالث من خارطة الطريق. سلاحها ميسي ومفتاحها فيا، وشعارها امتاع، ولغتها ابداع، وسحرها اقناع. 3-0 للاف سي بي، للبرشلونة. الفيا المرافيا يمر للمرة الثالثة في مرمى مدريد. لغة أخرى، لغة ما يفهمها كان ميسي في ظهر المدافع. مرة أخرى مش ممكن، مش معقول، مش مقبول فريق بحجم الريال يواصل ويتواصل مع سذاجة التمركز لمدافعيه. شوف الباس، شوف طلب الكرة، شوف حطان الكرة، شوف الكرة والكرة. بنزيما لاس ديارا، والكرة ترجع للفريق الكتالوني. يتقدم مرة أخرى ميسي يتعدى، ميسي باسي مرة أخرى بنفس الطريقة، وفرصة والهدف الرابع لكوارتو من فيا. مش معقول يلعب بيبي ولا نهبط نلعب كشوالي. مش ممكن مرة أخرى، مش ممكن يا مدريد. الهدف الرابع للسحرة، الهدف الرابع بقيادة ميسي. اليوم الليو، الليلة للبيب جوارديولا. مرة أخرى، لا سامحني 3 أهداف بهذه الطريقة. ميسي ما يضغط عليه حتى لاعب من الوسط، يحط كرة في طبق بجواهر بديامونت. شوف الميسي ماذا يفعل. لو كان الابداع رجل لشكرته. في تاريخ الليغا للبارسا مقابل 68 فوز للميرينجي مدريد. تمشي كرة أخيرة، بوجان عرضية خطيرة، والهدف الخامس من جيفران. الخماسية الخامسة في تاريخ البارسا بالكلاسيكو. 5-0 جيفران، 5-0. إشارة بيكي المستفزة للمدريديين والمستحقة للكتالونيا. 5-0 للبارسا. كان أقوى أفضل
الريال مرة أخرى يثبت أنه ما غير دفاع على نفس الخط. هدف سليم لهدف صحيح لخماسية، والخامس من صناعة لاماسيا. 5 من جيفران بعد كورة من بوجان. 5-0 يا فيكتور. الريال نتيجة للنسيان، في ليلة للنسيان، في ليلة نام فيها الميرينجي.